في قصة كلنا سمعناها ونحن صغار، لكن اليوم تبي لها أبديت. الراعي الصغير اللي يشكي من الذيب. أول مرة قاعد ينادي على أهل القرية: الذيب جاي ياكل أغنامي، الذيب جاي ياكل أغنامي. جو أهل القرية ما لقوش الذيب. ثاني يوم عاود نفس الشيء: الذيب الذيب. جو الناس ما لقوش ذيب. ولكن ثالث يوم جاه الذيب جديات، قاعد ينادي على أهل القرية: الذيب جاء الذيب جاء. بس المرة هذه ولا واحد جاي ينقذ، لأن بكل بساطة أهل القرية تعودوا عليه ينشر في الأكاذيب. القصة هذه اليوم لازم يتم تحديثها، لأن أخبار واجدة من اللي نسمعوا فيها مضللة بس بطريقة مختلفة. في عصر السوشيال ميديا أخبار واجدة مزيفة تمر علينا كل يوم، لدرجة إن ما عادش قدرنا نعرفوا الصح من الغلط. اليوم ما نقدروش نمشوا للراعي عشان نعرفوا الحقيقة. في دراسة تقول إن على تويتر الأخبار الكاذبة عندها احتمال 70% إن يديروا لها إعادة نشر. المبدأ هذا نفسه على باقي مواقع التواصل الاجتماعي وحتى على التلفزيون. اليوم اللي بنقول لكم سر، شنو اللي يخلي ناس واجدة تصدق في الأخبار الكاذبة ومرات يطيحوا في الفخ وينشروهن؟ السر إن الحاجة اللي تخلينا ممكن نصدقوا الأخبار الكاذبة هي مشاعرنا، تحديداً مشاعر الخوف، الفرحة، المفاجأة والغضب. اللي مر علي واحد من المشاهد هذين يرفع يد. آلاف من الصينيين بعد انتشار الكورونا دخلوا الإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله. اللقطات هذه ممكن لما تشوفها تلعب على مشاعرك وتخليك تنشرها، مع أن المشاهد الأصلية كانت في السعودية السنة الماضية لفلبينيين ينطقوا في الشهادتين على حفل إفطار. مع بداية انتشار كوفيد-19 ولما كانت الناس من فجأة كانت الفرصة المثالية عشان تنتشر شوية أخبار زائفة، صح؟ قالك الثلاث تطعيمات اللي خدوهم الليبيين وهم صغار هن سبب عدم انتشار كورونا في ليبيا. الخبر هذا انتشر على أساس إنه من باحث فرنسي، لكن المعلومة هذه خاطئة، لأن ما فيش ولا جهة فرنسية نشرتها ولا منظمة الصحة العالمية أكدت. وبعدها الكل كان يتكلم عن الأطباء الليبيين اللي أرسلوهم لإيطاليا عشان يوقفوا مع الطليان ضد الكورونا. انشر على السوشيال ميديا بسبب غضبك. هم أوكي أرسلوهم لإيطاليا، لكن مش بس عشان يتطوروا، أرسلوهم عشان يتدربوا. اللي بعده فكر معايا، شنو اللي ممكن يخلينا نعتقدوا أن الصورة هذه تحديداً كانت حتكون شكل مطار طرابلس لو ما صارتش الحرب أو الأحداث؟ أنا نقول لك مشاعر الغضب والمفاجأة. ولكن الصورة هذه فعلياً هي موجودة في مطار أشكابات في تركمانستان. وخلال 10 سنين اللي فاتن مع الحروب وعدم الاستقرار في بلداننا أخبار واجدة تفبركت عشان تقنعنا بفكرة. أوكي هي للأسف أغلب الأخبار هذه يا أما صارت أو قاعدة تصير، لكن عليش ننشروا أخبار مفبركة من مكان وزمان آخر؟ هيك هي بدل ما تدعم قضية النشر تخليها هشة، لأنها أخبار مزيفة. الأربع مشاعر هذينا ممكن يخلنا نصدقوا حاجات صارن في مكان واحد بس في عقل الشخص اللي ألفهن. لكن أعرف شنو الأسوأ من إنك تصدقهن؟ إنك تنشرهن. فكيف نقدر نحمي مجتمعنا من الفخ هذا؟ اليوم الناس ما تقدرش تزور الراعي عشان تشوف إذا في ذيب، ولكن الناس تقدر تدير الحاجات هذينا. أولاً نشوفوا إذا في مصدر تاني يأكد الخبر. ثانياً نتأكدوا إذا الصورة أو الفيديو مأخوذ من وقت آخر أو مكان آخر. وكمرحلة متقدمة بعض الناس تقدر تبحث في مواقع مصادرها موثوقة، أو تبحث في مواقع تحري الأخبار اللي هنا يقولوا لهم fact checking websites، لأنه ممكن الخبر هذا هو عبارة عن إشاعة تم فيها. حاجة واحدة أخرى، إذا حابب أنك تساهم في نشر ثقافة الوعي والتحري وراء مصادر الأخبار، تقدر دير حاجة بسيطة جدا. تقدر تساهم بأنك تنشر الفيديوهات التوعوية، كيف الفيديو هذا مثلا. خلينا نقول كم حاجة. شوفوا، السوشيال ميديا صح هي أرض خصبة لنشر الأكاذيب والأخبار المفبركة والضحك على الناس، بس في نفس الوقت هي الساحة المثالية للتسلية، للتثقيف، للتعلم، إن الواحد يوعي بها غيره. فعشان هيك مع بعضنا اللي بنديروا هاشتاج بالاسم هذا، فطني لكم، بما معناه إن فطنين للناس اللي يحاولوا إن يضحكوا علينا، الناس اللي يحاولوا يستغفلونا.
خلينا ننشر الهاشتاج عشان يوصل لأقاربنا، لأحبابنا، للناس اللي نخافوا عليهم، للمجتمع متاعنا، عشان الناس تبقى واعية، تبقى فاطني الكا. خلوا الهاشتاج ينتشر على أعلى النطاق، انشروه مع الفيديو هذا ولا ينشروه مع حاجة توعوية أنتوا تكتبوها. أهم شيء ساهموا في نشر الوعي. السلام عليكم.